100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة كريزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. oui سامر ادخل، بابا محلول اخو. ما تجيش، ما كان تسناني. كيف ما تجيش؟ مصبوح نستناو فيك تقول لي ما تجيش. طاكسي en grève قالت ما نسبغوش. يرحم بابا، واش دخل صبيغه مع الطاكسيات يا الكذاب؟ والله ما نكذب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اليوم شوفوا حب نعرفوا برك ال problème تاعكم. نسبوها احنا ما نبغوش نسبوها اخويا، ما تخرجش علينا اخويا، ما تخرجش علينا. وانا كي نسبخ انا كيفاش راح نبيعها؟ وما نبغيش نبيعها. اصبر اصبر، اسمح لي صحافي، صحافي راك معايا. انا شوشتا ولادي ما كلاش، انا دوك خدام في شركة كاميرا، يا ربي نداء كاميرا، انا خدام في شركة نكمل على 4، بصح انا كي نسبقها بهاد la couleur الناس في قلب les taxieurs، بصح كي ما تكونش مسبوغه خليني نهضر، خليني نهضر لكم على حقكم. كي نسبغها انايا يفيقوا لي ب les taxieurs، خويا ما نسبغهاش، ما نسبغوهاش. اسمح لي خويا، خلينا نسبغوهم كاع كيف كيف خو. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اعطيهم اعطيهم. كيفاش كيسموها كيفاش؟ توام شغل توام نهار العيد خو، كاع كيف كيف. لا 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 لا، راه مليحة. شو ديك la couleur، شو ديك la couleur يا خويا انا راني معاد اسبغ شعره برك. شعره. هذه هي يا انا الا سبقتها نسبق شعري. اعطيهم على المباشر. حسبنا الله ونعم الوكيل. عاودها يا خويا، انا دابا ما سبقتها، ما سبقتهاش خويا. هيا هيا خلاص. صح صح، داركون داركون ما عبوش معناتها زيدام هكذا يا الزيت، والله ريما هكذا. هيا يسبغ لي كوزينه، والله ما حب يسبغها، يسبغ الطوموبيل هذا ما هدايا. منها كاع هذه اليوم ما تفاش ال projet هذا ما يمشيش، حنا ولاد الشعب ماشي ولاد. السلام عليكم. وعلاش كي كانوا مجي مقربين كانوا يرفدوك؟ انسى كاع. تاني يا رمزي رايح لل l'autoroute وحبيت يحبس لك طاكسي. حنا الطاكسي صح في la ville يحبس لك، ما نكذبش عليك. عندك برك احنا taxieur كي يحبس لك انسى يديك وين حبيت يدور عليك. خونا توصلني للبيع خو. واش غادي نوصلك هادي؟ خدام تاعك انا تشوف فيها. هيا وزن كلامك هيا. يا خو انت taxieur ما تقلق ما والو، وصلني ونخلصك. déjà وينك رايح؟ البيان البيان البيان. انت طحت في شغلك وانا نحصل circulation. لا لا خويا العزيز. يا خويا وين تساعدك حطني. اطلع اطلع اطلع. بارك الله فيك يا. déjà ظلميك بوكارا كملت ابي شتا ولا ماشي شتا؟ خويا رميني. يا جاسوس الدورو تاعكم تعيي فيه انا. يا ودي حنا taxieur في الجزائر ما يوصلكش يرميك خو. يرميك bien sûr يرميك، والله ما لا بالو بك يا ولدي. هيك في l'Europe شو انت غير تكون هكا زعما كاره حياتك تعيط، déjà عندهم application. Ist Wien Reichen Zigarre? Ja, ja, ja. Danke, Isha. Ja. زعما انت راك مشغول وراح الحل عليك، واش تقول له؟ Hurry up quickly please. يطير. I'm spider spider. Nicht, nicht. Ich bin Merkel, not Merkel. Ja. يا ودي ما حنا في طاكسيور في الجزائر يطير، راني نقول لك ما عندوش même pas الوقت يهضر معاك. زعما تحبس طاكسي دير له stop، يدير coup de phare وين تقول له هكذا، يقول لك لا لا راني رايح هكذا شريك. ما عندوش الوقت سيد. اذا كنتو ثلاثة ما تحكيش خو. واه راك حاجة ثلاثة تماك وين l'affaire. شوف خذ نروحو ابي عاد تبع فيك انا وعندك طاكسي ما كاين، حبيت تهبلني دور. انت موك قاعد يا اخو، انا مصباح انا رافد يدي يا اخو، عبالك جوني les valises في يدي، هذيك شغل député انا. واش نديرو دركا؟ طاكسي ما يحبس، شافونا ثلاثة على بال ما حبوش يدونا، هذه باينة. قال لي والو، طاكسي اللي خاطب براسك بيا، ما نديرو عينيش. هذا الاخر شو نحبسو، هذا ما يجيش يا اخو، ما خلاص. نروحو ابي. نروحو ابي. باب الواد خو. هاهم جاي. حبيبي ادينا وين حبيت، خرجني غير من هاد البقعة يا خويا. نقول لك حاجة، روحوا لباب الواد نضربوا les crêpes. قالها صاحبنا، قالها. ادينا نضربوا les crêpes باب الواد يلا. voilà نادي ربي يناسبنا. شو طفال فونتور خويا. اوه قلت لكم وليد famille يا سيدي، والله غير وليد famille يا اخو، بارك الله فيك. طفيت لكم compteur باش نديكم كورسه، راكم في ثلاثة اخويا العزيز. كورسه bien sûr خو، راكم في ثلاثة. شحال نديكم؟ 1500. يا اخو انا خطره حبس طاكسي في شو هذا، قلت له وصلني لرويسو، واش قال لي؟ 40000 خويا. علاش 40000 خو؟ بايت دور بيا واقيلا. هاوليك ال compteur 11000، نعطيك 11000 خويا. ال compteur كي نمشي بك تحت 1 كيلومتر شوف شحال 1.35 خويا العزيز. كول صح. هذوك عندنا كيما l'Europe. شفتهم هذوك اللي عندهم طاكسيات عندهم numéro 6 6 6 7 7 7 7 فور تاع الراديو. هذوك شوف عيط لهم ponctuel يجوك من. بصح نقول لك حاجة، اذا فداك بارك الله فيك خويا، حطيتني قدام باب تاع الدار ما شاء الله، طاكسيرو عليك كلام. خويا مرحبا بك، هذه خدمتنا خويا. هاو ال numéro في الطاكسي تما، كاش حاجة تخصك ولا عيط لي وقت اللي تحب خويا. خويا والله شوف، والله ما رفت معايا بزاف اليوم يا خو. ما عليه، حشمتني يا خويا والله حشمتني. واش نقول لك، راه اللي كاين وخلاص. واش تحب؟ معليش استنى شو دقيقة. شوف عندي كارت واسمه magnétique، معليش تروح تخرج كاش مع باش distributeur ودي. شوف كاين تاع devises كاين كلش خويا. هاك شد وخلي لي قسم flexi يا خويا، انت دي حقك، انا ما نبخلكش يا خويا. بارك الله فيك، ما ننساش خيرك، يعطيك الصحة خويا. هكذا تفاهمنا يا اخي. اسمح لي خويا. واش كاين؟ زيد لي chèque à blanc يا خويا. chèque à blanc. chèque à blanc يا خويا، هكذا باش نضمن يا خويا. هكذا ما تصيبش ولا واحد يكون مليح، هكذا واحد ما يقول واحد. هيا بسم الله. هادو هما les vieux اللي داروا la retraite. واش يدير؟ قال لك نروح نجيب numéro خفيف ظريف نجوز وقتي. يدير taxieur وما كيدير l'encombrement وما كان ما فهمتش كاع. طاكسي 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 طاكسي، نتوما عباد ديروا غير الضيق. كاينين عباد حاسبين روحهم قافزين، يرفدوا معاهم 200,000 ويطلعوا فيها في كل بلاصة. بالعاني ديروا نتوما، والله غير نتقلك صرف اليوم. اليوم بعتك معوج للدار. هاي نوري لك 200,000 انا 3500 200,000. واش راكي اختي؟ نورتينا la voiture اليوم. وكاينين des taxieurs اللي انت ما يقيموكش كامل، ماذا بهم يرفدوا غير نسا باش يقعدوا يقصروا معاهم كل دقيقة يقول لهم ça va اختي. الله يبارك اختي، ها واش طيبتي لنا اليوم؟ بصح من داك يطيح في وحده ما تكريديلوش، يعني مولات الفول. خلاص عليه بالغزول. لا اختي روحي باطل اختي، باطل. هاو ليك هو هو اليوم قتلك اليوم باصي عليك. والله ما على بالي بلي مرتك. ايش بين موسيقى ابدا موسيقى موزار. لا روحك خويا، مانيش نخدم على الحلاب. 1.35 كيلومتر خويا العزيز، 40,000 خدم على الحلاب. على علام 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 علام. تعيط لهم من يجوك من صح. تراكا ثاني. ايش بيهم؟ واش داروا في الطاكسيات؟ الطاكسيات اي ايش سموك سيمفونيا. يا الجن يا الجن، احنا نحبوا الديك. نحبوا الديك اخويا، موتوا مع الديك. خويا راني مريض اليوم. اليوم سلط عليا ربي غير المهابل.